السلام عليكم خوتي خواتاتي عشاق أثاث ثقة، كما عودناكم دائما بجديد. اليوم أثاث ثقة خدمت المشاهدين تاعها وجبنا لكم dégradé 2 اللي خرج قوة، الله يبارك. La couleur تاعو في ال marron toujours بال anti-tache، les accoudoirs تاعو كاع bois hêtre، حاجة من نوع الرفيع. ال matelas تاعو هنا تخدم بال D30 داخل بال bois rouge. وحنا الجزائريين نحبوا نقوا les salons كيما نحبوا حنايا. هاي لكم خاوتنا المقعده تاعو démontable تتنقى، حاجة من نوع الرفيع. الظهر تاعو كذا ومثليه، toujours يخدم في ال sept places، والسعر تاعو يبقى هو هو دائما. أثاث ثقة في المشاهدين تاعهم متابعين تاع قناة salon dégradé 2. السومه تاعو ب 14 و800 بالنقل والتركيب حتى 58 ولاية. نروحو deuxième modèle في ال galbé، la couleur تاعو اللي خرجت شابه بزاف، و toujours ال galbé يخدم ثاني ال matelas تاعو بال D30، الداخل مخدوم بال bois rouge، les accoudoirs تاعو مخدومين كاع bois hêtre. La finition عند أثاث ثقة تعرفوها خاوتنا. وال dégradé ال galbé هذا ثاني كذا ومثليه مخدوم بالسكاتش، حاجة شابه. هاي لكم خاوتنا تنجم تنقي حتى من تحت. هاي لكم خاوتنا، هاي حاجة من نوع الرفيع. ال matelas تاعو مخدومة toujours بال D30، و la garantie في les salons عند أثاث ثقة موجودين خاوتنا. خاوتي خواتاتي و les couleurs كيما تحبوا نتوما، سواء في ال dégradé ولا في ال galbé ولا اللي هو les couleurs disponibles كيما تحب انت خاوتنا. والسعر تاعو دائما يبقى ب 14 و800 بالنقل حتى 58 ولاية خاوتنا. نزيدو نروحو نورو لهم troisième salon. هذا معروف عندنا على كل حال، arc هذايا موجود موفور عند أثاث ثقة. Les couleurs كيما قلت لكم كيما تحبوا موجودون، و toujours ال matelas تاعو تخدم بال D30، les accoudoirs و les pieds بال hêtre، و toujours يخدم بال six places. Les jetés تاعو يخدموا ب la ouate، حاجة من نوع الرفيع. والسعر تاعو 14 و800 فيه النقل على 58 ولاية، و toujours يخدم في ال sept places و les couleurs كيما تحبوا على كل حال. نزيدو نروحو لهذا Chesterfield اللي هو معروف عندنا. ال matelas تاعو هذا مخدوم بال HR، anti-tache تاعو premier choix خاوتنا. شوفوا هذيك الخدمة الصغيرة تاعو كيفاش مخدومة الله يبارك. Les accoudoirs يهبطوا كاع بال hêtre حتى les pieds، فيه قاعدة مريحه، و toujours يخدم في ال six places و les couleurs le choix ليكم كيما حبيتو خاوتنا. وواش نقول لكم خاوتنا، Chesterfield يبقى السعر تاعو 17 و800 فيه النقل حتى الباب الدار 58 ولاية خاوتنا. خاوتنا ان شاء الله يكونوا نالوا الاعجاب هذو les salons اللي موجودين عند أثاث ثقة كيما عودناكم، les couleurs كيما تحبوا نتوما، وانتوما لا سيرونا وحنا نخدموا الخدمة على كل حال. خاوتنا واش نقول لكم، ان شاء الله يكونوا خفاف عليكم. وهذه هي أثاث ثقة، كل ما كاين جديد تلكم جديد. واش نقول لكم بعد الكلام كاين سلام.